كيفكن؟ وان شاء الله تكونوا كلكم تمام واخباركم كتير حلوة. فيديو اليوم رح يكون عبارة عن مشترياتي من SHEIN. شو اشتريت لفصل الخريف؟ خريف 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 خريف، لانه انا فتحت الخزانة تبعي ما لقيت شيء، لقيت بس هيك ملابس وخفيفة كتير، فقلت الو SHEIN بعتولي طلبية. راح فرجيكم كيف جبتها. هيدا ولا شيء. هيدا ال colis تبع SHEIN وانا عم جره هيك بالطريق، يا الله. بس لو تشوفوا كيف كنت حاملته، انه كنت بتعذب. Excuse me من الجماعة، اهلي واهلك ما يردون، تيجي ناخذ بيت صغير ونخلف baby صغير ونحب تيجي. بال videos لانه انا صايرة كتير pro. اوه لا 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 يا الله، SHEIN SHEIN تيجي. اول شي فتحت لقيت هيدي كتير حلوة، بعدين طبعا رح اجرب لكم ال looks. يا الله انا اشتريتها، شوفوا ال quality متعوب عليها، يعني فيها pearl، فيها هيدي هيك بتنزل فوق هيك. I love it, I love it so much, really wow amazing. أنا بحب هيك أشياء، فهيدي أول شي اشتريته. هلا رح نحكي عن bags. So أخذت هيديك الخضرة وأخذت هيدا، بيجي كأنه sac Chanel، يعني بيعطوه مع هيدي تبعوله. بس أنا عن جد مغرومة بال bags الصغار، small bags. Very nice, I like it, I like it. هيدا مثل كأنه حاطين فيه مشان ياخذ ال form، رح خليها، وعاطين معه ceinture، ف I really like it. بس بحس انه منه، يعني منه مبين انه شيك. ملاحظين كيف؟ هذا مبين انه رخيص، ما بعتقد اني رح البسه او يمكن رجعه. هيدا ثاني شيء which is a bag، مبين green. Okay small. Okay رح عن جد really really nice. Oh my god, I love it so much. Okay so هيدي medium، منا كبيرة ومنا صغيرة، يعني هيك، يعني انه ال quality ماشي حالها، مرتبة. بيجي مع هيدي سلسال، رح البس معكم هيدي اغنية، فممكن يعني هو هلا بيجي هيك. Okay بس انتو فيكن تفتحوه انه هيك تلبسوه على جنب هيك، which is very beautiful really. بس انا بفضل انه خفيف وبيحمل كتير اشياء وبيتحمل هيك. هيدا green bags ب 5 يورو كمان ثانية، which is هيدي مثل طلعة هيك يوم الأحد أو السبت، فبتحدوا يعني مشان الناس تعرف انه ال weekend بيبين شيك. I really really like هيدي ال bag. كمان اخذت bag ثانية مشان هيك، شوفوها عن جد كتير انا حبيتها. ما بعرف مثلا هيك تحسوا انه هيدي bag محترمة. Bag ثانية، اخذت كتير bags. شي مرة بتلبسوه مع شي، إذا بدكم تحطوا كتير أشياء فبتاخدوا هيدا، بيحمل كتير وكبير. وحطيت فيه ال organizer هيك، شفتوا؟ بصير ما بعرف إذا مبين، بس هيك حطيت ال organizer، وهيك بتحطوا مثلا ال cards تبعولكم، المحفظة. أخذت bag، بس إنه رح أفرجيكم الصورة، أنا انصدمت هلا. رح فرجيكم الصورة لانه بالصورة مبين كثير كبيرة، بس لما جابوا لي اياها يعني اقل من ايدي يعني، بس هي مبينة bag. انصدمت انا هلا، انصدمت، بس معلش. okay حلوة بس so cute، راح اعطيه لبنت اختي. So cute, I love it, I like it, really it's so cute. رح اعطيه لبنت اختي او يمكن خليه عندي هيك بحمله، ما بعرف. انه next اخذت organizer لل bag تبعي، يعني انه اللي بيرتب كيف بتحطوا ال bags تبعكم. Nice، بيتفتح هيك هون، بيعمل هيك form لل bags. مثلا هيديك الاخضر ما بعتقد بيسع الاخضر، بس انه كبير بيتحط هيك يعني مع bags، بتحطوه لتعطوا form لل bags تبعولكم، يعني مشان ياخدوا form وما بي ما بي هيك بيصيروا يعني منفشين مثل الشعرات. يعني انه بيعطوهم انه بصير عندهم هيك برستيج. هاي شو هيدي؟ Dress شفتها، رح فرجيكم الصورة اللي شفتها فيها، بس عن جد كتير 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 حبيتها للمناسبات. اذا عندك عشاء او شيء هيك بتلبسيها، يعني انا بفكر بلبسها مع شي boots ابيض عالي، هيك يعني لسهرة لعشاء، عن جد كتير. Okay next please. Next عنا dress. It's a dress. Okay هلا هي منا حلوة هيك ابدا بالمرة، بس انه بعتقد لما يعني حلوة كتير، بتوصل للركبة، طويلة منا قصيرة. وهون فرجيكم، يعني هون هيك فيها هيدي ال designs انه، وهون بتيجي مسكرة على الاكمام من هون، وبعدين في هيدي ال design بتتفتح. هيدا الكول تبعها عن جد كتير حلوة. رح فرجيكم هون كيف لبستها وكيف طلعت معي. اخذت كمان هيدا dress، رح فرجيكم كل شيء. So هيدا بتجي مثل كأنه ها هيك dress طويلة طويلة، بتوصل يعني انه للركبة. عن جد كتير حبيتها، very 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 beautiful. So هيدا بتيجي معها هيك ceinture، very nice. Still I have this one، ما بعرف شو هيدا coat. Okay هيدي dress للصيفية حلوة كتير. انا بحب ال dresses، chemise dress. So هيدي هيدا ال pure مثل إيه إيه قلبي قلبي قلبي، فكرت جبت منهم اثنين، فكرت عن جد قلبي هلا وقع ورجع بمحله. إيه كتير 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 حلو لانه هون كتير برد، فبصير بلبس كتير قصص. I really like it. Thank you Shein، عن جد thank you Shein لانها موجودة، لانها عن جد ساعدتنا كتير، والاسوام منا كتير غالية، فعن جد انه الانسان بيقدر يشتري ويلبس، لانه عن جد ما صار فينا. هذا شو اخذت كمان هيدا ال pull which is white، بيجي هيك بلبسه مع الجين هيدا. Wow it's really very good. رح احط لكم عن جد اذا بقدر، اذا لبستهم هيك وطلعوا حلوين وعملت صور حلوة رح احط لكم. هلا عن جد Shein احسن 1000 مرة من Zara، لانه اشتريت كثير اشياء كثير كثير اشياء، و يعني وانا اشتريت 4 اشياء بس من Zara وما طلعوا حق كل هدول، يعني طلعوا اكثر حقهم. من اخذت شميز بيضاء رح البسها تحت ال very, very there's a lot of things. So هيدي الشميز رح فرجيكم هون صورتها. عن جد كتير حلو ال tissu تبعها. I really love it. Wow, اوه I really رح فرجيكم ال look اللي حابة البسه مع هيدا ال pull، inspired from نيجن، ما بعرف شو لقبها، بس انه حبيت اشتري شيء. هيدا سعره 9 يورو، يعني متخيلين هيدا بزارا ما بشتريه اقل من 70 يورو. كتر خيرك يا شيئين، كتر خيرك يا شيئين. Next one اخذت هيدا اللي هو green one للشتاء. Really يعني انه هيدا، لانه هيدا المخطط طالع هالسنة كتير، فانا اخذت هيدا التي شيرت. هيدا سعره 15 يورو، 15 يورو. Quality is very good يعني، بس انه ما بيدفي، يعني مبين لانه هيك، يعني بتحسوا انه ما بيدفي كتير، يعني just فوق اشياء. ف really very nice, I'm happy. انا بالغلطه غلطت وجبت two pieces من نفس الشيء. بتصير معكم هيك انكم تشتروا نفس الشيء مرتين؟ ما انتبهت، بس ما بعرف رجعها او ما بعرف. حبيتها. قولوا لي انتم شو اللي حبيتوا شو ما حبيتوا، okay، بال comments. انا مبلشه جديد، يعني بعرف انه ما في كثير comments، بس انه بدي اشوف اذا في bags ثانية، ما بعرف. هيدا I like it, I really like it. هيدا مشان الشتاء، بتجي معه فتحة بالظهر هيك، وهو هيك يعني صوف. عن جد هيدا صوف بيسخن. رح فرجيكم الصورة تبعه هون على الموديل، وانا اذا لبسته وطلع معي شي حلو رح فرجيكم اياه. So هيدا رح البسه مع البوني. هلا رح نروح على الاكسسوارز. Wow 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 wow. هيدي الاولى، هيدي بس انه مبين كتير purple، بس عن جد منه كتير كتير purple. هيدولي اخدت، هيدولي رح البسهم مع ال body الازرق. هيدولي كتير حلوين كتير عن جد، wow. Okay، اخدت هيدا ال bag، هيدا بس منه حلو بالمرة. رح فرجيكم الصورة تبعه، بس لما شفته ما عجبني. Very nice. Oh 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 oh, I like it. Very nice. هي مبينة هيك. هيدا okay، هيدي البيجاما بتيجي هيك، بتيجي هيدا ال pull وهيدا البنطلون. So عن جد حلوة كتير، ال tissu تبعها حلو. هون لانه برد كتير اخذت هيدي. Okay، اخذت gloves، gloves بيقولوا يعني، اخذت قفازات لانه كتير كتير برد هون هيك. بيجي معهم هون مثل هيدي، كأنها بتبينها كأنها هيك غالية شوي، هيك مثل هيك شيء يعني كأنها ماركة، بس انه بنعرف احنا سر بيناتنا شو هي الماركة. Okay، وبيجي مع، واخذت هيدي هيك. So يعني بالشتاء تحس حالك انه عن جد بتدفي كتير. And حلوين شيئين. Okay، بيجي هيك. انا oh nice، انا اخذته هيك يعني بفرجيكم بالصورة انه pattes d'éléphant. رح فرجيكم هون على جنب، او هون رح فرجيكم لما قسته ال look كيف اجى معي، بس انه كتير حلو. Okay، so ما ضل شي، خلص خلصوا. أخذت coat، manteau، كبوت أحمر. احنا بنقول كبوت بس هو nice، very nice. حاسة حالي أكابر انه هيك بيجي. رح احاول اني سكره. رح فرجيكم عن قرب هيك. اخذت كمان coat تاني اسود، بس انه بيتغطى، ف هذا بيجي هيك هيك، يعني بيجي مثل كأنه petit chaperon rouge، بس هيدي black. هيدي اخر قطعة بال box اللي هو coat، no another style. اخذت style حلو، حلو كتير. بيجي معه، ما بعرف ليش عطوني اثنين، رح شوف ليش. احنا هون وهيدا ما عاد عنا على شي. هلا وصلنا على اخر الفيديو، ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو. So that's it. اذا حبيتوا الفيديو please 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 اعملوا like. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا بفيديو الشتاء، ويا رب ان شاء الله بصير فيديوهاتي احلى واحلى وانتم بتشجعوني. ما تنسوا تعملوا subscribe please على قناتي، وما تنسوا تعملوا subscribe على ال channel تبعنا. لا اضغطوا subscribe، ما عملتوا subscribe لانكم ليش ما بتعملوا subscribe؟ فسروا لي ليش. اعملوا subscribe please، اشتركوا بالقناة، اعملوا like اذا حبيتوا ال pieces اللي اخذتهم، اتركوا لي comments لحتى نتفاعل مع بعض، انا بجاوبكم. Thank you كثير، بس كثير كبيرة لكم. Bye.